واه بغيت نفلس. قال لك الغنية بغيت نفلس. صح راكم تجيبوها سهل سهل. السيد يحيى خالد عرف الخوالد. شوفوا الغنية بغيت نفلس. عرف شحيمة. على بابي. نسمعوا عوض. يا بغيت نفلس يا بغيت نفلس. بغيت نفلس ما عندكم فيا يصلح. ولا تغدي لا تغدي واقف لا تغدي لا تخليني مريضة. يا ربي لقيت سوق الزينة أنا مش حرانية. قلبي رفيق وذاك حبيبنا. يا طريق السوق بعيق لي الله. قالت محروزي وذاك رفيقنا. ديروا البراح لا باليعقوب الراحة. يا خالد ديروا البراح. يا خالد رفيق وجماعة كاع كيما جات وسوات جرح الخيل ويحيى الكوافير. كوافير قال لك جيب لي الغنية عيني يا عيني. يحيى خالد الموشي وراه والجماعة كاع اللي حاضرة فاتح وحبابنا كاع اللي حاضرين. تحية الجماعة يحيى عيني يا عيني. عينك ميحة وحبيبي عينك ميحة وبدا بنتي قصيدة. عيني عيني الله يفهم. ويني طريق المعسكر ولاد شحيمة. طريق شحيمة زينة في أحبابنا. الله يا خالد طريق الخوالد. نبغيك في عيني وفي قلبي كثر. انا راح الخيلة الله يا عيسى جاني واحد. انا حياني ولا بلاوني تومي يا خويا. يحيى غاشي ولاد جراد هذا راحوا. يحيى غاشي ولاد جراد تومي ولا مرحبا بك. الله يا تومي. هذا اللي نزينا نزهو بيا كوبلي يزهو بيا حبابنا. اشرب وريح اشرب واستعقل ريح واستعقل عاودينا العقل. يا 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 اشرب الثاني زود الثاني. خالد شعبان وفتح هذه الكوافير قال لك معونا القصيدة. هاك جرح الخيل هاك شد هذه نتصرفك هاك. ها قاعد مع يحيى والاحباب وحيي بها خالد البوشي والجماعة كيما جات وسطوه. ورعوف حبيبي هيا كيديني قلبي صار بروب الأمان. يا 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 الله يا خالد محروزي خالد رفيق ما تغبروناش وانتم احبابنا. يا سعفونا يا ولاد شحيمه سعفوني على سعفوني. خذوا ريت البحوة خذوا ريت البحوة. وحده وحده ودي. تحية الجماعة يحيى وكاع الرجال يحيى بها كاع الأحباب. جماعة كاع كيما جات وسوات. احبابنا كاع اللي راهم حاضرين في خاطركم، والجماعة زينة الشيخ حمزة ويحيى بابي والهواري امين والجماعة كاع. الاخضر مرة يا سي الاخضر كل شيء مبروك عليك، تو احبابك وخاوتك والجماعة زينة. يحيى وحبابنا حي خالد البوسي وفاتح والجماعة، ويحيى فيها كوافير سيدها وصلتها كوافير يا يحيى والرجال والاحباب كاع اللي راهم حاضرين. هيا والشيخ حمزة وطلق القصيدة، هات لك هاشو يلا. يا قليب ويا خضر يا رامي ماني راني سوفري يا حيي رقي فرندا رقي فرندا زينة وجه الغالية يا ودي سلامي اما يحيى رؤوف وخالد شعبان ويحيى الاخضر خويا طيب مولاي سلطان خالد رفيق وطريق السوبر. هذه زايدة من عند الاخضر قال لي حيي احبابي وخالتي الاخضر مول الفرح، قال لك في خاطركم تحية الجماعة زينة تيو ويحيى وكاع الجماعة من عند الاخضر والاحباب كاع اللي راهم حاضرين. يحيى بها خالد البوسي والجماعة، يحيى وكاع الرجال والناس الملاح، الجماعة كاع كيما جات والسواد، الاحباب كاع اللي راهم حاضرين. هوي في خاطر احبابنا كاع اللي حاضرين معنا، تحية كاع الجماعة يحيى والرجاله. هيا هيا فابيط لقنا القصيدات لقنا القصيدة، تحية كاع الجماعة. هيا ريحوا كيما راكم غاية. ارجع ديري تشوف الرقاده حرك البوقلب. هيا روح معليك صح اصحابنا ما تنوضوش كاع. يا حرك البوقلب يا الموت على البوقلب يا انا شاف البوقلب هذا وشي راني جاي يا فرشي راني جاي يا حمي راني جاي يا راني جاي يا راني جاي يا راني جاي. يلا يلا العبيد. سيد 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 من عند خالد البوشي قال لي تحية الجماعة كاع كيما جات وصلت. قال لي يحيى قال لك بها الاخضر وحيي خالد الطرافيق والجماعة كاع ويحيى كوافير. شكون؟ قال لك كاع خاوتنا. ليبري قال لي مليار، قال لي الرعد في خاطرك قال لك مليار راجل زين. تحية الجماعة كاع. خالد بزاف بزاف من عند خالد كلشي، الشيخ حمزة وبابي وامين والهواري والجماعة كاع. قال لي بابي حييه وتحية الجماعة كاع كيما جات. يحيى وحبابنا يحيى بوزيان قال لك حمزة تعرف القصيدة تاعي انت، شوف القصيدة تاعو. انا اخاف من الخسارة. يا اخاف من الخسارة وانا جميلة بحتاي حتى في رزق ما جابش سهلة ما تجوز ولا فروح ماشي سايس. جماعة هاشطوا غير واحدة واحدة ما تخلوش لي تساعة، خلوا غير تساعة وسعوا. قال لي هذه يحيى بها الاخضر مول الفرح بزاف بزاف. قال لك ويجعل كل شيء مبروك عليك الاخضر، هاي 100,000 قال لك في خاطرك. غاشي الجلفه هذا ولا اصحاب الجلفه قال لك الاخضر كل شيء بالبركة عليك. يحيى وكاع الجماعة يحيى والرجال وحبابنا كاع اللي حاضرين ناس الجلفه. قال يحيى الاخضر وفرحوا وخاوتو وحبابو. واه هلك تحية كاع الجماعة يحيى والحباب والرجال واقيد النواح. ما سندونا ما سنباوك ما سندونا ما سنباوك. فاميلي التيو يحيى.